مثل toner سريع شعري. هلا انا اللي بعرفه انه الشعر وقت بيكون مزيت بتلقط عليه الصبغه اكثر، انا هيك بعرف، لذلك قلت يعني فرصة بعمل. يعني ما تفكروا تسالوني هالسؤال ابدا، لان الصبغه ماني جربتها من قبل. كان 7 على 1، هي على 1، يعني بيطلع لون بارد. يا جماعة هاد ال nourishing. okay هلا لحتى ما بعرف، محتارة انه احسن تلقط الصبغه اكثر، فرح بلش اقسم شعري 4 اقسام بس عشان طفي هذا اللون اللي بلش يقلب على orange. انا ابدا هون بتقسموا شعركم 4 اقسام، الموضوع كتير سهل. عم قلكم هي ليش فلتت؟ لانه oxydant ومواد، الله تسريحة الموسمية. هالشي الشعر فيه حرارة، كل ما كان في حرارة الصبغة بتلقط. وقت كنت اصبغ كنت احيانا احط سشوار شوي على شعري. لازم حسام والله يعمل لي تحدي اطلع هيك، بس اول شيء رح هيك البروتين الشعر هلا اجى بوقته. كان عندي ببيتي هونيك اشتريت مثل مري وكثير صعب تروح. ف رح نحط هاي. انا لشعري بيلزمني علبتين، ما كتير. بس رح اخلط اول وحده.